اساور الدقيقة 90 اللي ديروهم في رمشه عين. وبغير واش بقى لكم من دوزان حلوة العيد، ولا مازالك تحوسي على النوع اللي تكملي به حلوة العيد، ارواحي نديروهم كيف كيف. في le récipient حطيت la margarine وزدت عليها sucre glace، خلطتهم حتى داب السكر، وزدت عليهم زوج مغارف chocolat à tartiner، ومن بعد ضفت عليهم حبه تاع البيض دخلتها مليح في الخليط، وزدت كاس تاع المكسرات، تقدروا ديروا كاوكاو ولا المكسرات اللي بقاو، كاس تاع الكنافه محمصه مع la feuilletine، وكامل واش بقى لكم من حلوة العيد. زدت la vanille، قرصة تاع الملح، وخلطت كلش مليح. ومن بعد جبت فرينه ماما T55 المتعددة الاستعمالات اللي توالم بزاف هذا النوع من الحلويات. بديت نضيف الفرينة بالعقل ونلم في الخليط ديالي حتى يولي ما يلصقش في يدي كيما نقول لكم دايما. وبعد جيبوا ال moule اللي عندكم في الدار، انا درت هذا اللي نديرو فيه كعكات، تقدروا تاع السيليكون وواش عندكم ديروا. وزنت des boules تاع 30 غرام وحطيتهم في ال moule، سقمتهم مليح، ومن بعد دخلتهم لل four على 170 درجه. غير تشوفوهم نشفوا خرجوهم من ال four وكلاصيهم بالشوكولا. انا درت un glaçage gourmand اللي زاد لي بزاف قرمشه، وبه les bracelets جاو بزاف شابين. ومن بعد خلوهم ينشفوا وزينوهم باش حبيتوا، وهم لي كيفاش خرجوا بزاف شابين وبزاف بنان. من زينها وصفه اليوم، وما كاين غير ماما اللي تعرف لها.